السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا هاد ليكزارسيس هذا في لا ديريفابيليتي. هاد ليكزارسيس كيقول f de x égale عندنا لا فونكسيون f de x égale 2x au carré plus 2x moins 1 sur x plus 1 le taux au carré. La première question كتقول لي déterminer d de f متفقين. دونك هنا غادي نديتيرميني d de f. عندي d ديال f égale x appartient à R tel que، وكنعرف كل مشكل عندي في الرياضيات ديما تيكون في المقام لأنه خاصو يكون كيخالف الصفر. دونك عندي x بلس 1 لو تو كاري اللي في المقام خاص يكون ديفيرون دو زيرو. متفقين. دونك هنايا عندي x appartient à R tel que x بلس 1 ديفيرون دو زيرو اللي كتعطيني من بعد هي x appartient à R tel que x ديفيرون دو موان 1. وهاد الشي هذا كنعرفوه راه هو لونسومبل ار كامله صوف العدد موان زان. متفقين. اولا نقدر نكتبها على هاد الشكل هذا اللي هو الانترفال موان لانفيني موان زان. متفقين. خارج اونيون موان زان بلس لانفيني. اوكي. من بعد لا دوزيام كيستيون كتقول لي هنايا ديتيرميني ليميت في بلس لانفيني، ليميت في موان لانفيني والليميت في موان زان. متفقين. دونك هنايا غادي نحسب ليميت x تنفيغ لا دوزيام كيستيون، ليميت x تنفيغ بلس لانفيني هو الاول ديال 2x او كاري بلس 2x موان 1 سور x بلس 1 لو تو كاري ايغال ليميت x تنفيغ بلس لانفيني 2x او كاري بلس 2x موان 1. متفقين. موان 1 موان 1 سور، ونحاول ننشر هاد المتطابقة الهامة باش يلاه ناخد لي ريزولطا ديالي كيف ما بغيت. دونك هنا عندي x او كاري بلس 2x بلس 1 ايغال ليميت x تنفيغ بلس لانفيني غادي ناخد اكبر اس على اكبر اس اللي هو جوج x او كاري على x او كاري كتساوي ليا نختزل بهادو غتبقى ليا جوج. ديما هادي عقلوا عليها ملي تكون عندي بولينوم على بولينوم اولا حدودية على حدودية تما والليميت طونفيغ بلس لانفيني موا لانفيني تما فين كناخد اكبر اس على اكبر اس، ماشي في الحالات الاخرين. الا كان ليميت في عدد راه ما غاديش ناخد نفس العلاقة. متفقين. تاني عندي الليميت اكس طونفيغ موا لانفيني هاد المرة ديال اف ديال اكس ايغال ليميت اكس طونفيغ موا لانفيني ديال 2x au carré plus 2x moins 1 sur x plus 1 le tout au carré. راه نفس القاعدة كتخرج ليا هي ليميت x تنفيغ موا لانفيني 2x au carré sur x au carré وكتبقى ليا 2. باغ كونطخ ملي غادي نمشي نبغي نحسب الليميت في موان زان حنا كنعرفو على ان موان زان ما داخلش عندي في الانترفال ديفينيسيون اولا في الدومين ديفينيسيون. دونك هنا شنو غير خصني ندير؟ كنعرف ان الا رجعت للدومين ديفينيسيون عندي هنايا كنعرف ان عندي x يا اما غيكون سوبيريور ستريكتومون ا موان زان و غيكون عندي x انفيريور ستريكتومون ا موان زان، وكنعرف هادي راه هي موان زان متفقين ا دغوات وهادي راه هي موان زان ا غوش. دونك نهار ملي غنبغي نحسب الليميت ضروري خصني نحسب الليميت في موان زان ا دغوات في موان زان ا غوش ونشوف واش بحال بحال. الا كانوا بحال بحال راه غادي نكون لقيت الليميت في موان زان، الا ما كانوش بحال بحال غادي نقول لك لا فونكسيون نادمي با ليميت في موان زان. متفقين. دونك هنا شنو غادي ندير؟ اول حاجه ليميت اكس طونفيغ موان زان ديال اف ديال اكس، ولكن غنبدا بموان زان بلس. متفقين. دونك هادي كتساوي ليا هو الليميت x تنفيغ موان زان بلس ديال 2x au carré plus 2x moins 1 sur x plus 1 le tout au carré. إلا عوضت هنايا هنا لتحت غتعطيني 0 au carré وهنا الفوق غتعطيني موان زان au carré هي 1 fois 2 هو 2 موان زان fois 2 هي موان 2 وموان زان هنايا هادولا مشاو غتبقى ليا موان زان سور 0 و بيسكو عندي او كاري غيكون 0 بلس اللي غتعطيني هي موان لانفيني. متفقين. والليميت اكس طونفيغ موان زان موان ديال اف ديال اكس حتى هي غتعطيني لا عوضت غتعطيني موان زان سور 0 بلس اللي غتعطيني حتى هي موان لانفيني. بنفس الطريقه غادي نعوض غنلقى او كاري تخرج لي 0 بلس والفوق غادي نلقى موان زان. دونك هنايا ملي غادي نجي غادي نقول الوغ هنا كنستنتج الوغ ليميت x طونفيغ موان زان بلس ديال اف ديال x ايغال ليميت x طونفيغ موان زان
موان ديال اف ديال اكس ايكال موان لانفيني. متفقين؟ دونك هنايا دونك اف n'admet pas de limite en x égale moins 1. متفقين؟ لأن الليميت هنايا égale موان لانفيني. et limite x tend vers moins 1 ديال f ديال x égale moins l'infini. متفقين جنرال. La troisième question كيقول لي calculer f' ونبينو على أن f' في هاد الحالة f' ديال x égale 2 sur x plus 1 le tout au carré fois x plus 2 sur x plus 1. دونك هنايا on a f ديال x اللي كنعرفو هي 2x au carré plus 2x moins 1 sur x plus 1 le tout au carré. هنا غادي نستعمل العلاقة اللي كتقول لي u sur v prime égale u prime fois v moins fois v moins u fois v prime sur v au carré. متفقين؟ دونك هذه غتعطيني f prime ديال x égale وغادي نجي لهنايا x plus 1 au carré غادي نعاود نرفع au carré وهنايا غتكون عندي 2x au carré plus 2x moins 1 prime fois x plus 1 au carré moins 2x plus au carré plus 2x moins 1 هكا fois x plus 1 au carré prime égal غادي نجي لهنايا هذه هي x plus 1 au carré carré هي la puissance 4 وهنايا هي 4x. متفقين؟ هذه 4x plus 2 fois x plus 1 le tout au carré moins هنا 2x au carré plus 2x moins 1. متفقين؟ وهذه هي 2 فاكتور ديال x plus 1. متفقين؟ نفاكتوريزي الفوق ب x plus 1 دونك x plus 1 فاكتور الأولى غتبقى ليا هنايا 4x زائد 2 في x زائد 1 ناقص هنايا 2x au carré زائد 2x ناقص 1 فوا 2. متفقين؟ كلشي على x plus 1 لو تو على بيسونس 4 وغتمشي وحدة من هنا مع هادي. متفقين؟ دونك هادشي هذا غادي يعطيني غادي هادي مشات غادي نحاول نشر هنايا غتعطيني 4x au carré. متفقين؟ زائد 4x زائد 2x زائد 2 ناقص هنايا 4x au carré جوج هي 4x ناقص هي ناقص 4x ناقص 2 هي زائد 2 كلشي على x plus 1 هنايا. هاد المرة عندي أس 4 مشات وحدة غتبقى ليا أس 3. متفقين؟ غادي نجي من بعد هنايا عندي 4x au carré ناقص 4x au carré عندي 4x ناقص 4x وغتبقى ليا 2x plus 4. دونك هنا تبقى ليا f prime ديال x égale 2x plus 4 sur x plus 1 le tout à la puissance 3 اللي غادي نفرقها على هاد الشكل هذا. غنفاكتوريزي هنا ب2 هي 2 فاكتور x plus 2 sur x plus 1 à la puissance 3. دونك هنا هي 2 هاد 2 هذا هو هذا sur x plus 1 à la puissance 3 غندير هنا 2 وغتبقى ليا هنايا فوا هاد x plus 1 غيبقى ليا 1 2 باش نكمل 3 وهنايا x plus 2 كنكون لقيت f prime de x. La question اللي من مورا كيقول لي déterminer l'équation de la tangente au point x0 égale 0. donc هنا عندي 4 l'équation on sait que l'équation de la tangente متفقين est donnée par y égale à f prime ديال 0 facteur x moins 0 plus f ديال 0 هكذا. متفقين؟ دونك هنايا on a f prime ديال 0 égal وغادي نجي لهذه f prime وغادي نعوض ب0 دونك égal 2 sur 0 plus 1 le tout au carré. متفقين؟ كنعوض في f prime fois 0 plus 2 sur 0 plus 1 égal هنا 0 plus 1 هو 1 1 au carré هو 1 2 sur 1 هو 2 وهذا غتبقى 2 sur 1 fois 2 égal à 4 et
f ديال 0 غادي نحسبها في لا فونكسيون الاولى اللي هي 2 fois 0 au carré plus 2 fois 0 moins 1 متفقين sur 0 plus 1 le tout au carré. دونك هادي شحال كتساوي هادي مشات كتبقى لي moins 1 sur وهنايا sur 1 دونك égal à moins 1. دونك هنايا alors y غيكون كيساوي 4 facteur x moins 0 moins 1 égal à 4x moins 1 وهذه هي ليكواسيون دو لا طونجونت. اوكي من مورا قال لي عطي جدول تغيرات الدالة اف او لا دوني طابلو دو فارياسيون دو اف. هنا لا كيستيون 5 باش نعطي جدول تغيرات اون كنرجع لا فونكسيون اف بريم دو اكس ايكال 2 sur x plus 2 le tout au carré متفقين فوا x plus 2 sur x plus 1. هذا اللي عندي هنايا راه supérieur ou égal 0. on a 2 sur x plus 2 هنا x plus 1 pardon x plus 1 هنايا au carré راه supérieur strictement à 0. هذا العدد هذا موجب. دونك هنايا شنو غادي نستنتج لو سين le signe de f prime ديال x ديال la fonction dérivée et le signe de x plus 2 sur x plus 1 متفقين. دونك هنايا شنو غادي خصني ندير خصني نحدد لو سين ديال هذه لو سين ديالو on a x plus 2 égale à 0 implique x égale à moins 2 et x plus 1 égale à 0 implique x égale à moins 1 متفقين. alors وندير لو سين ديال هذاك. alors ناخذ واحد طابلو د سين هنايا x moins l'infini plus l'infini x plus 2 اوكي x plus 1 وهنايا x plus 2 sur x plus 1 متفقين. غادي نجي ناخذ هنايا عندي موان 2 وعندي موان 1 هنا ايكال 0 وهنا ايكال 0. هنا لا فونكسيون نون ديفيني في هذا العدد اللي في المقام. وكنجي شنو غادي ندير عندي لو سين نيجاتيف نيجاتيف بوزيتيف هنايا بوزيتيف بوزيتيف نيجاتيف. هنا نيجاتيف فوا نيجاتيف هي بوزيتيف بوزيتيف فوا بوزيتيف بوزيتيف وهنايا نيجاتيف. كان ممكن نشوفوها بطريقه اخرى ناخذ ايكواسيون دوزيام دوغري ونشوف لو سين ديالها. دونك نضرب هذا في هذا ونشوف تعطيني ايكواسيون دوزيام دوغري كيقول لي كونترير دو سين دو ا سين دو ا سين دو ا متفقين. الوغ هنايا الوغ ممكن دابا ندير طابلو دو فارياسيون ديالي اكس اف بريم ديال اكس وهنايا اف ديال اكس. لا فونكسيون الي نون ديفيني في موان 1 متفقين ما معرفاش في موان 1 بجوجهم كو سوا اف دو اكس ولا الاخرى. وعندي هنايا موان 2 راه هنا فين كتساوي ليا الصفر ولو سين ديالها هو كنعرفوه هو لو سين ديال هادي. دونك كناخذ لو سين ديال هادي ما بين موان لانفيني موان 2 بوزيتيف هنا نيجاتيف هنايا بوزيتيف. دونك لا فونكسيون كرواسونت ديكرواسونت وهنايا كرواسونت. ليميت هنا لقينا 2 هنا لقينا 2 هنا موان لانفيني هنا عاود موان لانفيني في لي دو كوتي متفقين. كتبقى لي ليماج ديال 2 ديال موان 2 اف ديال موان 2 ايكال 2 فوا موان 2 au carré plus 2 fois moins 2 متفقين moins 1 sur moins 2 plus 1 le tout au carré égal هنايا الشيء اللي غادي يعطيني moins 2 au carré هي 4 fois 2 هي 8 هنا moins 2 fois هي moins 4 متفقين moins 1 sur وهنايا غتكون عندي moins 2 plus 1 هي moins 1 au carré هو 1 متفقين. دونك هنايا غادي نعاود نحسب 8 moins 4 هي 4 moins 1 هي 3 دونك هنا عندي 3 اوكي. دونك هذا هو طابلو دو فارياسيون ديالي. لا كيستيون لا ديرنيير كيستيون كتقول لي déterminer les extrêmement de la fonction f. هنايا شنو غادي ندير قلت عندي جوج د العلاقات قلنا f prime ديال موان 2 égal à 0 et f prime ديال x change de signe change de signe autour du valeur
موان 2 متفقين. دونك كتشونجي لو سين. الا رجعت لهنا راه كيف ما كتلاحظوا اف بريم ديال موان 2 ايكال 0 ها هي، و اف بريم كتشونجي لو سين، كانت بوزيتيف هنايا رجعت نيجاتيف متفقين. دونك هنايا دونك اف admet une valeur maximale au point x égale moins 2 متفقين. دونك عندها فالور ماكسيمال لان لا فونكسيون كتطلع حتى لعند داك 3 وكتعاود تهبط حتى لعند موان لانفيني.